اليوم عندنا واحد خونا راحوا له سوارد، راح يوجه لكم كلمه. تفضل. والله حبيت نوجه واحد الكلمة برك. الانسان اللي كاساني اليوم وسرق لي سوارد تاع الناس، سرق لي سوارد بقيمة 200 مليون تاع الناس، وعم بالو هذا اللي سرقني سما ami proche، يعرفني بلي bien، وعم بالو بلي انسان زوالي وراه حطمني، فاهم؟ هذا راح ندزو له message ليه. واش نقول لك خويا، كثر خيرك كثر خيرك، راك عم بالك بلي ما عنديش انا la somme هذيك تاع الناس، عطيتني نخدم naviguer بيهم من خبزه برك، راك فاهم؟ باش تجي تحطمني تقلبني نخدم عند الناس، حرام عليك. عواشر عواشر، قسمت لك بالله ما نسعى فيهم 1000 فرنك تاعي انا، 1000 فرنك ما نسعاش تاعي انا. واش نقول لك خويا، كثر خيرك، راك عم بالك زوالي، دار ما عنديش، واني بوي وليدات، باش تحطمني هكذا، تبعني وتحطمني تخليني نروح نخدم. وحسبي الله ونعم الوكيل، كما نقول لك حسبي الله ونعم الوكيل. ولا شفت هذا الوجه واني جور قلت لك اقلب لي صور الناس، ربي بقى عليك السر، اقلبهم لي برك، اقلبهم لي واستدزهم لي مع واحد، اقلب لي صوارد الناس. راك حطمتني، راك حطمتني، واني تخلقت منها، راك راح تقلبني خدام عند الناس. 200 مليون باش naviguer، راك على بالك بلي 4 سنين ولا 5 وانت تدمر، واني انسان زوالي وعندي زوج ولاد. ولا دنكت الوجه ربي، اقلب لي صوارد نقلبهم للناس، او قسمت لك بدا نسعى فيهم شعره. واش راح نقول لكم، سامحونا برك.